Perfect. لوليت والعشاء امبارح شفتيه. بدك اضبط؟ لا. ابن شاب مو ابن مبرر، انت صبية وانا بشغلي. التوريم الوحيد بهالبيت هو ست اختيار. انت عليها حلوة. ها؟ كثير. خدي صوريني من بعيد شوي. ايه؟ يمكن تكون مثل امي. من فوق صوريني. وجهي يعني. اهم شيء شو بدك عني؟ يعني انا وقاعد كلني. ليش ما اكدت؟ من هون؟ وانا واقفة هون؟ بلاش اقطع لها بالارسال. بالبيد يعني ولا هاي؟ هلا اجمالا الاثنين. لم؟ وقطعتها مع تعمل؟ مع سلمى. ست سلمى الله يطول بعمرها. امي كان اسمها سعدية الله يرحمها. شو هذا؟ بدش كمان شوي تسلم معهم طلعهم لبرا. كنت بالجرة بدك تطولي بعمر وحدة تترحمي على الثانية، مقارنة ما بدي مفهوم؟ المريوس ما بينشلح إلا وقت اللي بدك تنام. سامة. بنطلون؟ في حدا؟ بتجيبي تحت المريول بنطلون؟ لا مش مهم. اللي أهم من البنطلون وقفيها نتفة وصوري.